What's up, what's up, what's up. عرفت راسي هاد الفيديو كان غير متوقع الصراحة لله، حيتاش بدينا concept جديد ديال البودكاست الى اخره، mais en même temps جيت بغيت نبارطاجي هاد الفيديو هذا حيتاش الناس في كندا ولات مقصحه بزاف. الناس ولات مقصحه ماديا، ولات مقصحه نفسيا، الناس تعاني في صمت في هاد الارض هادي، وكاين بزاف الصراحة ديال negative vibes، و les parents مبقاوش كيتلاقاو مع بعضياتهم، الاولاد ولاو مأثرين واحد شويه. كندا تبدلات، كندا ما بقاش كيما كانت. وانا اليوم جيت نبارطاجي معكم التجربة ديالي، وكذلك جيت نبارطاجي معكم les conversations ديالي اللي كيدوروا مع الصحاب ديالي، شنو كيعاودوا لي، شنو واقع في ال terrain، وكذلك انا les expériences اللي وقعوا لي dernièrement اللي عانيت فيهم واحد شويه، وقعوا لي des incidents. وواخا هكا كنبقاو الحمد لله متشبتين بالدين ديالنا، متشبتين بان الله سبحانه وتعالى كيحاول يعطينا داك القوة من عنده باش نصبروا وباش نكملوا يعني في right path. Mais هذا هو ال plan. داكشي علاش اليوم جيت نبارطاجي معكم هذا الفيديو هذا، واخا قسما بالله ما كنت باغي نديرو. عيطت لواحد الصديق ديالي هذا الصباح، بقينا كنهضروا في هذا ال sujet، وجاتني داك l'inspiration انني ندير هذا الفيديو ونبارطاجي مع ال public المغربي ولا l'audience اللي كتفرج فيا من العالم كامل. Donc جيت نبارطاجي هذا الفيديو حيتاش كما قلت لكم الناس ولات تعاني ماديا. داك الصورة اللي كيعطيو les podcasters ولا ال content creators في يوتيوب على كندا، الصورة ماشي مغلوطه، صوره حقيقيه، غير ما كاينش شي واحد اللي تيهضر على الواقع. كلشي تيهضر على ال marketing side، كلشي تيهضر على كدير جيب الورقة من المقاطعه، كدير تاخذ ال PR اللي منهم انا وهضرت عليها pas mal de fois، كدير جيب هاد الورقة من هنايا، كدير تجي، كدير تجيب مراتك، كدير تجيب ولادك. المهم بزاف ديال les sujets اللي اغلبية ديالهم positif، mais الشعب المغربي ولا اي واحد من بقاع العالم يعني across the globe كيقلب على downside، كذلك تيقلب على داكشي اللي négatif، ماشي تا négatif، تيقلب على الواقع. الناس باغا تعرف الواقع، الناس عيات من ال marketing، الناس عيات من الهضرة الزوينة وكلشي positif واجيو لكندا وتعطي واحد الصورة للخيال العلمي. كنهضرش على كالغاري بالضبط ولا مونريال ولا فانكوفر، كندا كلها فيها la crise والعالم كامل فيه la crise. Mais الناس اللي عايشين في la crise بلدان واحدة اخرى تيتخيلوا ان كندا ما فيهاش la crise. Mais اللي بعقلو وتيفكر وتيسول الناس اللي بعقلهم اللي تيقولوا الواقع بحالي، كاين اللي غيعجبو الحال، كاين اللي ما غيعجبوش. Mais هاد الفيديو خصك تفرج فيه وخصك تحاول t'analyser داكشي اللي تنقول وتدخلو لخاطرك وتحاول تفكر فيه مزيان باش يوصلك ال message، حيتاش حتى ما تفرج فيديوهات sur يوتيوب داكشي اللي positif ما تخرجش بواحد النتيجة اللي 100%. ديما تيبقى عندك واحد السؤال ولا واحد المسالة كطرحها مع راسك. داكشي علاش انا اليوم كنحاول كما قلت لكم نبارطاجي داك les conversations اللي كيدوروا مع الصحاب ديالي وداكشي اللي ديما كنهضروا فيه هنايا في حياتنا الواقعيه، ملي كنجمعوا كدراري ولا ملي تنخرجوا نديروا شي عشاء ولا ملي تنمشيو عند شي واحد للدار، كتبقى تسمع داك الهضره. وهذيك الهضرة هي اللي خصها تكون في يوتيوب، هي اللي خصها تروج، هي اللي خص بنادم يسمعها. هذيك اللي عاد جاي جديد، اللي جايب famille ديالو، اللي جايب ولادو، اللي جايب بوحدو، اللي مبلي مسكين، اللي كل واحد وظروفه. ما تقدرش تحكم على واحد الانسان ولا تقدر تعطي غير داكشي اللي بغا. كدير جيب هاد الورقة وقول لي كي داير عايش اخويا، بغيت نعرف، بغاو الناس يعرفوا كي حنا عايشين، واش كنلقاو من ناكلو، واش كنلقاو باش نخلصوا الكرا، واش عايشين من الشهر للشهر، واش اللي جابوا الليل واللي جابوا النهار كيديه الليل. حنا بغينا نديطاي، وداكشي علاش جيت انا بهذا الفيديو هذا، وما غيكون فيه لا سكريبت لا والو. كنهضر قبالة الكاميرا بحال خوكم، بحال اللي جالس معاكم في الدار تنهضر معاكم. كما قلت لكم الظروف الصراحة ولات ما هياش dernièrement. ال marché ما فيهش الخدمه، كاينه الخدمه، ملي كتدخل ال Indeed كتلقى 200 الف الخدامي، mais الخدامي ولاو بال connections، ولاو بالمعارف، وما بقاش داك كندا ديال شحال هادي كتدفع الخمسة الخدامي كيعيطوا لك بخمسة بيهم في الصباح، ولا كيعيطوا لك تقريبا 70% من داك الخدامي اللي بوستوليتي ليهم. ولا كاين شي واحد في كندا يكذبني، dernièrement كتبوستولي شي خدمة اللي قل من ال skills ديالك وانت كتحاول downgrader. مثلا الا كنتي تا manager وباغي تهبط غير ال niveau ديال superviseur، سوا في retail، سوا في l'hôtellerie، سوا في اي domaine كيما بغا يكون، كتحاول انت downgrader وهما ما تيعطيوكش الفرصه، ما تلقاش الخدمه، كتلقى تقريبا. 2000 applicants في الخدمة وحده، كتلقى 2000 مابلايين نفس الخدمه. Can you believe that؟ الخدمة كتسد في pendant une semaine، وتا هادوك 2000 ابلاياو تقدروا حتى هما ما يعيطوا لهمش. علاش؟ ال connections كما قلت لكم، المعارف. داك ال poste كيدور غير internally في داك الشركة هذيك، وتيدي شي واحد من العائلة ديال شي واحد اللي خدام في داك الشركه. يعني نفس ال concept ديال المغرب، نفس ال concept ديال العالم العربي، نفس ال concept ديال l'Afrique، ديال l'Europe، ديال العالم كامل. هكا حنا تنتمشاو باش ما يكذب حتى شي واحد. ثاني حاجة هو ان ال groceries ولا الماكلة غلات، المعيشة هنا غلات، جهلوا واحد الجهلة اللي الخيال العلمي. الا جيت نعطيكم انا les calculations اللي كتخرج مني في الشهر انا شخصيا، راه شحال من واحد فيكم يقدر ما يتيقش. هاد l'appartement فين جالس انا كنصور حاليا، شحال كتمشي لي تقريبا par mois؟ كتمشي لي واحد 1300 دولار، 1300، هادي باينة ديال الكرا، و50 دولار حتى 100 دولار ديال الضو، ال heat والماء داخل. الصراحة الله، هادي 1300. نهضروا على l'assurance ديال الطوموبيل، كتهضر على 200 دولار. فين طلعنا دابا؟ طلعنا 1500. كنهضروا على ال groceries بوحديتي ك single person، يعني بوحدي نقدر نكون كناكل واحد 200 دولار par semaine، 150، حنا نعطيوها الاقليه. 150 ضربتيها في 4 السيمانات غتعطيك 600 دولار، باينة هادي. 600، 1500، 2100. هادشي غير اللي هضرنا عليه، غير ال basics، غير الحوايج اللي مهمين في الحياه. اما لا هضرنا على ال entertainment، خصك تخرج، خصك تشري ملابس، خصك تشري قهيوه، تشري candles، تشري شي design للدار، تشري شي wall art، شي plan، راه كتهضر على 3000 دولار minimum في الشهر. الناس بحال تخدم هنايا ال average، كنهضرش على الناس اللي كتخدم 50 دولار في الساعه، كنهضروا على la moyenne. La moyenne، الناس كتخدم هنايا maximum ب 20 دولار في الساعه. ملي كنقول 20 دولار كنهضر على واحد 2100 في الشهر after tax، كتجيك 3000، كيزولوك les taxes، كتبقى لك 1000، 2100. 2100 غتقدك في هذه المعيشة اللي عايشين فيها؟ ما تقدكش، محال واش تقدك. Donc تضطر دير جوج خدمات، وملي كدير جوج خدمات كضطر على انك ما يبقاش عندك الوقت لا باش to work out، باش تريني، باش تهلا في صحتك. You're just burning out yourself، كتولي كتحرق في راسك وفي l'énergie ديالك. كاين اللي تيخدم الليل وكيخدم في الصباح، يعني تقدر تتاثر حتى نفسيا، ما تبقاش عندك الشهوة للحياه. كنهضر غير على اللي single، اللي بوحدو، اللي célibataire. ما غتصاحب، ما غتخرج، ما غتقهوى، ما غتقصر، ما غتفرج فيلم في خاطرك، ما غتخرج في حتى شي حاجه، يعني كتخرج على الواقع. اما لا هضرنا على les familles، راه كارثة عظمى، راه كارثه، راه الناس تعاني في صمت. كتلقى الراجل تيخدم في العشية من 3 ل 11 مثلا في الليل، والمراة كتخدم 7 ل 3، ما تيتلاقاوش. هذه اول نقطه. ثاني نقطه، الراجل خصو يرد البال للدراري في الصباح، حيت ال daycare غالي هنايا. الا بغيتي تصيفط وليداتك لل daycare تيخصك تخلص واحد la somme d'argent اللي كثيرة وبزاف، اللي هي مثلا ال average ديالها 500 حتى 700 دولار في الشهر الفرد. يعني الا عندك جوج وليدات، 1400 دولار كتمشي لك ال daycare. وملي تنقولوا ال daycare راه ما تيباتوش تما، 4 د العشية تيخصك تمشي تجيب ولدك، point final. 7 maximum، 6 خصك تمشي تجيب ولدك. شكون غيجيبو لك نتايا ولدك من ديك البلاصه؟ يعني تيخص يكون اب من هادوك الاباء، يعني ام ولا الباين، تيخص يكون جالس في ذاك اللحظة باش تمشي تجيب الوليد ديالك من ال daycare. هادشي اللي درتي له ال daycare. راه كارثة الاخوان عايشين فيها الناس هنايا. راه l'essence عمرو كان ب2 دولار في كندا. البلايص، les régions اللي غاليين فيهم كان كوباك وكان BC، يعني كنهضروا على فانكوفر، كيلونا، الى اخره، بريتش كولومبيا وكوباك. هادو كان غالي فيهم حيتاش ماشي هما اللي تينتجوا على البترول وكينتجوا الغاز in general. البرتا بحال اللي كتقول تكساس في الميريكان، يعني الكالون خصها تكون تدير واحد 2 دولار، 3 دولار maximum، يعني 5 يترو. دابا l'essence ولا داير دولار و70 في البرتا، في بلاصة اللي حنا كنتجو فيها. اما لا هضرتي على كيبيك، هضرتي على فانكوفر، كدير 3 دولار، 2 دولار ونص. ماشي حرام 2 دولار ونص لترو؟ يعني باش دير ال plein ولا تيخصك 120 دولار. ومع البرد، ها الفكرة واحدة اخرى اللي غنعطيكم، مع البرد داك l'essence كيبدا يتحرق بالزربه، kilométrage يولي قليل. وكاين بومبات هنايا ال qualité ديال l'essence ديالهم بحال كوسكو، تيتحرق دغيا. يعني في البرد كتكون عندك في ال dashboard 700 كيلومتر، كتزيد غير 30 كيلومتر كتمشي لك 100 كيلومتر. Calculation كي دايره، حيت الثلج، ال pressure ديال الارض، ملي كتكون سايق كتكون ال pressure واحد شوية ثقيله، الروايد كيدورو ثقال، surtout ملي كتركب ال winter tires. الرويد ديال البرد ولا ديال الثلج بالاحرى. راه الناس ولات عايشه في واحد trauma اللي صعيبة بزاف. الناس ما بقاش social، الدولار ما بقاش يخرج، راه كارثة عظمى الاخوان. داكشي علاش ما جيتش ندخل عليكم الصراحة ال négativité ولا شي حاجه، جيت ن partager معكم الواقع اللي ما تسمعوش في شي فيديو واحد اخر، اللي الواقع الصعب. ولينا كنعيشوا في واحد الواقع اللي صعيب بزاف الاخوان. الناس راه تعاني في صمت بهذا المعنى هذا. راه الا ما كنتيش كتخدم جوج خدمات راك صعيب ت sauver في كندا. l'éducation راه غالية هنايا بالنسبة للناس اللي كتفكر تجي تقرا. ايه، غتجي تقرا، ولكن فكر في ال downside ديالها، واش تقدر تلقى خدمة بالزربه. راه عندي صحابي وتحياتي ليهم والله يسهل عليهم، اللي قراو في كندا ورجعوا بحالهم للمغرب، رجعوا ما كملوش القراية ديالهم من اجل ظروف ما، الله يحسن العوان. كاين اللي ما بقاش قاد يخدم، كاين اللي والديه ما بقاش قادين يصرفوا عليه وكيضطر يرجع للمغرب. انت حركتي من حياتك واحد العام ولا عامين هباء منثورا. وكاين الناس اللي كيجيو في الثلاثينات ديالهم ولا في الاربعينات كي downgrader داك الحياة كاملة اللي عنده في المغرب وداك ال carrière كامل اللي دار في الدول ديالنا العربية ولا الافريقية ولا كما بغات تكون، كيجي لهنا كي downgrader في خطره، كتلقاه Uber driver. مع احتراماتي الناس ديال Uber، mais كنهضروا يعني الانسان ما تيلقاش le choix. ما لقاتش الناس داكشي اللي بغات. الناس باغا تخدم، الناس عندها skills، الناس واصله. ملي كنقول واصله، واصله علميا، واصله ثقافيا، واصله حتى شخصيا. الناس باغا توصل والناس جات لهنا باش دير une carrière، ولكن malheureusement ما كايناش ال carrière مؤخرا في هذه البلاد هذه. ولات الكثره، كندا ولات بحال شي brand، ولاو كيديروا ال marketing لبلادهم، ولا كلشي يجي لهنايا. عمرات بالاوكرانيين، عمرات بالاوزباكستان، عمرات باكستانيين، عمرات بكاع ال nations ديال العالم. واللي مريقل راه تيبقى في بلادو، واللي عنده خدمة مقاده وعنده carrière مقاده. وكما ذكر الاخ عثمان في البودكاست اللي درنا انا وياه مؤخرا، الا عندك داك الشيء كامل اللي كتحلم به في المغرب ولا في تونس ولا في الجزائر ولا في فرنسا ولا فين ما بغيتي تكون، في الامارات، اخويا ما عندك ما تجي دير هنايا. هنا حاجة وحده اللي تقدر تستافد منها هي الوريقات. هنا الوريقات شي حاجة اللي importante، ملي يكون عندك الوراق ديال كندا valuable a little bit، ماشي بزاف، حيتاش الوراق ماشي هما ال carrière وماشي هما ال CV ديالك. ال portfolio ديالك مختلف على الاوراق ولا مختلف على ال passeport الكندي. هذا هو ال plan يا اخوان. الموضوع debatable الصراحة بزاف، وقبيله كنهضر مع الدري صاحبي وكناخذ des points. تحياتي لخويا ياسين. كناخذ des points وبزاف ديال les points عطاهم لي هنايا اللي واعرين وعجبوني. قال لي: اخي، ما ولات الناس باغا تمشي above and beyond، يعني ولات كدير ال impossible باش ي afforder يو داك ال living ديالهم، باش ي afforder يو ال cost of living. القضية غلات الاخوان، الناس تاثرت نفسيا، الموضوع ولا موضوع الساعه. وليتي كتخرج هي الزنقة كتلقى كلشي تيهضر على نفس الموضوع، ال inflation، l'inflation. وماشي غير في كندا، تنقول في العالم كامل. غير كندا ما يحاولوش يعطيو داك l'image على اننا راه حنا ال top، راه واخا كاينه l'inflation حنا عايشين. لا، الناس راه واكله الدق، راه ما بقاش الكرا، راه building قبالتي كيطلع، ما بقاش الكرا، الكرا ما كاينش. وليتي كتهضر على 2000 دولار، 3000 دولار في الشهر في كالغاري. عباد الله، كان الكرا كيدير 700 دولار، 900 دولار maximum في هاد الارض هادي، ولا الكرا داير 3000 دولار والناس كتصور 2000 دولار. donc واش تاكلها ولا تخلص بها الكرا الا قديتي تخلص؟ بلا ما نهضروا على l'inflation قاس كاع الطبقات، راه حتى اللي غني راه مضروب بال taxes. نجيك من الاخر، في كندا اللي غني، اللي لاباس عليه، كيصور فلوس، مضروب بال taxes الاخوان. واللي بحالنا واللي بحالكم، يعني mid class ولا low class، راه تياكل الدقه، راه تجي فيه بالمزيان. عرفت راسي طولت عليكم في هذا الفيديو هذا، ولكن ما قديش نخليها عندي. inspirاني هاد الدري اللي عيط لي قبيلة عشيري وقال لي ولات كندا شبه جحيم، ولات الناس ما قداش تخلص الفاتورات، ما بقيناش قادين نعيشوا في داك الوهم ديال كلشي كيبيعنا الوهم في يوتيوب، كلشي في les réseaux sociaux، كلشي يجي لكندا راه كاين الحقوق، ندير الدرة، ما كاين لا عنصرية لا والو، الخدمة موجوده. ايه، متفق معاكم بواحد ال pourcentage معين، ولكن ماشي 100%. راه الناس عام ولا 9 شهور وهي هنايا، بالتجربه، الاصدقاء ديالنا هما تيقلبوا على الكرا ولاباس عليهم في المغرب، عندهم الفلوس، عندهم الاراضي وعندهم المشاريع، وجاو لهنا وما لقاوش الاخوان، ما لقاوش الكرا. علاش؟ خصك references، خصك credit check، خصك connections. خصك بزاف ديال اللعيبات، خص la race ديالك تكون ديال هنا، باش بلا ما ندخلو في شي détail اللي عميق بزاف والفيديو نردو فيه ساعات المكان. المهم كنتمنى يكون عجباتكم هاد story هادي وعجبكم هاد الموضوع هذا اللي هضرت عليه، وكنتمنى اي واحد ما يكونش تقاسم هاد الفيديو هذا ويكون خداه بواحد الطريقة اللي ايجابية، ويحاول يطور من راسو ويخدم على راسو باش يوصل للاهداف اللي باغي، سواء كانت كندا، سواء كانت ميريكان، سواء كانت اوروبا. المهم الواحد يخدم ويزيد للقدام ويتوكل على الله ويخلي ديما ايمانه قوي بالله، ويدير داكشي اللي زوين ويتقرب من والديه ويكمل ديما. كمل اي حاجة بديتيها كمل. وكندا تجربه وبس، ما تاخذهاش كحلم، كندا expérience وبس. وكان معكم خوكم عثمان، والسلام عليكم.